بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله الذين ينقضون عهد الله الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به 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 أن يوصل ويفسدون في الأرض أن يوصل ويفسدون في الأرض أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله كيف تكفرون بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا وكنتم أمواتا وكنتم أمواتا فأحياكم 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 ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه